انا بغيت غير نعرف واحد القضيه، اغلبهم الدراري عندنا في المغرب اللي كتجلس معاه وكتهاود معاه وكتناقش معاه شي موضوع كيهضر لك على اوروبا. ما كاينش شي واحد كيهضر لك على المغرب كيقول لك انا خصني نكون المستقبل ديالي في المغرب. اغلبهم الناس كيقول لك اخويا راه عيد ما نقلب على الخدمه، وعيد ما نجري، وعيد ما نعمل، وعيد وعيد، وما كاينش فرص العمل، والمغرب ما فيه ما يدار. ملي كتسولو كتقول له الشريف شحال في عمرك، كيقول لك انا 26 سنه، 27 سنه، 30 سنه. ايوا لنفرض نقيوك انت مشيتي لهاد اوروبا، نقيوك دابا انت في اوروبا، ولكن ملي تمشي لاوروبا عمي ديالي راه غادي تلقى مشكل. كيقول لك لا عمي ديالي انا عندي المشكل في المغرب وما عنديش مشكل في اوروبا، غير وصلني لديك البلاد هذيك ما غنلقى حتى شي مشكل تما. وهذا المشكل هو اللي كيعانيو منه الناس في اوروبا. عمي بوحبيل، بوصباطه، عمي المغربية كحل الراس، ابو ويفي، ابو قهوه، الا طلعتي لديك الارض هذيك وما عندكش الصنعة.